السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال اون فونكسيون دو ان فاريابل ريال على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. اليوم إن شاء الله نشوفوا جوج حوايج مهمين. أول حاجة نشوفوا برولونجمون با كونتينيويتي، ثاني حاجة نشوفوا تيوريم بالنسبة للفونكسيون كومبوزي. مزيان، هاد جوج حوايج شفناهم في السنوات اللي فايتين، دونك غنديروا لهم واحد التذكير. مزيان، الوغ تبع معايا. غادي نحاول انني نقرا الديفينيسيون وفي نفس الوقت غادي نحاول انني نعطي اكزومبل باش نضبطوا المسائل ديالنا. سي اف ني با ديفيني اون اكس زيرو. اول حاجه عندنا واحد لا فونكسيون ما معرفاش في واحد لو بوين اكس زيرو. نعطيو اكزومبل اللي نكونوا عارفين نحسبوا لا ليميت ديالو، بحال سينوس اكس على اكس طون فيغ زيرو كيساوي لنا اكزومبل اف دو اكس كتساوي لنا سينوس دو اكس على اكس. هذه فونكسيون كنعرفوا انها ني با ديفيني مزيان، ني با ديفيني اون اش اون صفر. ما يمكنش تاخذ لنا صفر صافي، لان اكس هنا خاصو ما ياخذ لنا صفر. اذا ساوى لنا صفر هذه ما كايناش في الرياضيات، نون خلاص صفر ما كايناش. دونك ني با ديفيني بصفر. مزيان، الوغ هذا كيعني ان اف ديفيني سور اي الا اكس زيرو. يعني هذا كيعني ان اف ديفيني فاش في ار اطوال، يعني ار الا صفر، ار اطوال. مزيان، الوغ اي يتحقق لنا واحد الحاجه اخرى. اي حسبنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ اش، طون فيغ لو بوين اللي ما ديفينيش فيها، ما معرفش فيها، ديال اف دو اكس. شكون هي؟ سينوس اكس على اكس. هادي كنعرفوا انها كتساوي واحد. واحد كنعرفوا انه ابارتيان ا ار. الوغ تحققت لنا الشرط الثاني، ان الليميت ديال اف دو اكس كيساوي لنا واحد ابارتيان ا ار. الوغ on a défini un prolongement par continuité de f en x0. donc يعني ان هذا لانه ديفيني باغ واحد برولونجمون. شكون هو البرولونجمون؟ ها هو هاد اف بار، تقدر تسميها جي دو اكس، تقدر تسميها اج دو اكس، سميها اي حاجه الا اف دو اكس، الا اف سميها اف بار، اف بريم، اكسيتيرا، اف بريم الاشتراك، اف بار، اكسيتيرا. تقدر تسميها جي دو اكس، تقدر تسميها اي حاجه. مزيان، بما ان هذا كينتمي لنا الواحد، هذا كيعني ان اف لا فونكسيون ديالنا بما انه تحققوا جوج شروط اللي بغينا، فان اف اي برولونجابل. مزيان، اف اي برولونجابل. اما اف هي كتسمى برولونجابل، اما اف بار هي كتسمى برولونجمون. ركز معايا، اف برولونجابل، اف برولونجابل با continuité en h en le point n'est pas défini 0 en 0. c'est très bien. et ونحطوا الاستنتاج ديالنا اي وحط لي لا فونكسيون ديالك. نقدر نسميها جي، نسميها اف بار، نسميها اي حاجه. اف دو اكس يعني فونكسيون وحده اخرى. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا فونكسيون اف دو اكس وهي سينوس اكس على اكس، حيث سي اكس كيخالف لنا الصفر. مزيان، يعني حيت كنقولوا اكس كيخالف لنا صفر يعني ان اكس كينتمي لنا الار اطوال. صافي، يعني شكون هو ار اطوال؟ هو اي الا اكس زيرو اللي قلناها في هاد لوكا. هادي تقدر تكتب هادي ولا هادي، لا ميم شوز، بحال. الوغ نكملوا. اي كتساوي لنا ال، حيت حسبنا الليميت لقينا واحد، كتساوي لنا واحد. سي اكس ساوات لنا زيرو. سي تري بيان. الوغ دابا نكتبوا الاستنتاج ديالنا ان اف با اي برولونجمون par continuité en h en 0. continuité ماشي en 0، continuité de f, de la fonction أصلية de f. continuité de f. مزيان، الوغ كما كتلاحظوا ان البرولونجمون شي حاجه بسيطه بزاف. عندنا جوج شروط. اول حاجه باش نبينوها انها برولونجمون، اشنو خاصنا نديرو؟ خاصنا تكون عندنا واحد لو بوين اف ني با ديفيني
اف ني با ديفيني فواحد لو بوين اكس زيرو. ثاني حاجه غنحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طونفيغ ديك لو بوين لي اف ني با ديفيني فيها، خاصنا نلقاوها ابارتيان ا ار، يعني تعطينا رقم 5 6 اكسيتيرا. وهنا كنستنتجوا الكتابه ديالنا اف ولا جي ولا اي حاجه سميناها ولا اف با، يعني انها هي كتسمى لو برولونجمون اي برولونجمون. سي تري بيان. دونك اكزامبل بسيط نتمنى انكم فهمتوا. الوغ نشوفوا التيوريم شنو كتقول. التيوريم ديال الفونكسيون كومبوزي. الوغ اف كونتيني الا كانت عندنا، تبع معايا، الا كانت عندنا اف اي كونتيني سور اي، سور المجال الانترفال اي، اي جي اي كونتيني سور جي، اي اف دو اي اونكلي دون جي. صافي، يعني اننا نقدر نحسبوا جيرون اف. هذا هو الشرط ديال اف دو اي اونكلي دون جي. مزيان. الوغ فإن جيرون دو اف اي كونتيني سور اي. شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. نعطيو اكزومبل بسيط باش اننا نفهم. الوغ اكزومبل، نعتبروا واحد لا فونكسيون اش دو اكس كتساوي لنا لو راسين ديال جوج اكس ناقص 3. الوغ لا كيسيون ديالنا هي اننا غادي نمونطريو كو اش دو اكس اي كونتيني sur domaine définition ديالها دي دو اش. مزيان، دي دو اش دومين ديفينيسيون ديالها. سي تري بيان باستخدام التيوريم ديالنا. حنا نورمالمون راه كنعرفوها، اما حيت كيكون عندنا الغاسين راه لا فونكسيون ديالها كونتيني في الدومين ديفينيسيون ديالها، ولكن دابا نبينوها باستخدام التيوريم. صافي، نخدموا التيوريم ديالنا. مزيان. اول حاجه ركز معايا، اول حاجه غادي نحاولوا نفرقوها. مزيان، غنفرقوها الاف دو اكس، يعني غتعطينا اكس طونفيغ جوج اكس ناقص 3 و اكس طونفيغ راسين دو اكس. مزيان، الا درنا جيرون يعني هذه هي جي جيرون اف فإنها تعطينا كونتيني. مزيان، يعني هذه هي اف لا فونكسيون ديالنا اف. مزيان، فاش خاصها تكون ديفيني؟ تبع معايا ديفيني سور ار. كاين عندنا دو ميثود، اما الا قلنا ديفيني معرفه المجموعه التعريف ديالها اي طونفيغ اي بريم، و جي خاصو يكون طونفيغ اي بريم باش اننا نقدر نحسبو جيرون طونفيغ اش طونفيغ ار نورمالمون. صافي، دونك حيت كيكون ما يسمى بانسومبل دو اريفي ديال اف كيساوي لونسومبل دو ديبار ديال جي، يعني الدومين ديفينيسيون ديال جي، فاننا ممكن اننا نحسبو جيرون اف. مزيان. او انه بطريقه اخرى، انه شنو خاصو يكون اكزومبل، الا كان هذا نسميوه اكس طونفيغ ار، وعندنا هنايا ايغريك طونفيغ ار. صافي، الوغ شنو خاص الشرط المهم اللي خاصو يكون ان اف دو اكس مالها اونكلي دون ايغريك. هادشي اللي درنا في الكود راه لا ميم شوز. تصور معايا، هذه هي اي وهذه هي اي بريم. مزيان، حيت كنقولوا اف دو اي راه هي الايماج، يعني هي اي بريم، راه اونكلي دون اي بريم، راه اي بريم اونكلي دون اي بريم. مزيان، حنا هنا اي بريم راه هي اي وجي. صافي، اي وجي في هاد الديفينيسيون هادي. المهم حنا نخدموا على الديفينيسيون ديالنا. شنو عطينا اول حاجه، عطينا لو راسين ديال جوج اكس ناقص 3. مزيان، نحاولوا نحسبوا اول حاجه بعدا الدومين ديفينيسيون ديالنا دي دو اش. عاد نحاولوا نلقاو هاد المجالات هادو نحطوهم هنايا. الوغ اول حاجه مجموعه التعريف ديال هاد الفونكسيون هادي هي الدخل خاصو يكون مالو، خاصو يكون اكبر او يساوي صفر. صافي، هذا كيعني ان دونك نكتبوا هذه الدومين ديفينيسيون ديالنا دي دو اش شنو كتساوي لنا اكس ابارتيان ا ار، حيث عندنا جوج اكس كتساوي لنا اكس ابارتيان ا ار حيث اكس اكبر تساوي نجيبو هادي 3 على جوج. دونك هادي شنو كتساوي لنا دونك عندنا ها اكس فاش كاين عفوا 3 على جوج،
دونك اكس اكبر من 3 على جوج، يعني كاين هنا يعني مناش من 3 على جوج حتى لبلوس لانفيني. دونك هذا هو دي دو اف دي دو اش. مزيان، يعني في هذا المثال هو اي، يعني هذا هو اي. سي تري بيان. الوغ شكون هو اي؟ هو اف اي كونتيني سور اي، يعني هو الدومين ديفينيسيون ديال اف. يعني نحاولوا اننا حيت نجيو نديرو التعريف هنايا، فان لا فونكسيون اف ديفيني فاش في 3 على جوج بلوس لانفيني سور اش، ما كاينش مشكل سور ار، ار اش ار ايطوال، لان هذه خاصها تكون ديفيني هنا، حيت عندنا ار ايطوال، عندنا جي فاش معرفه هي في ار ايطوال سور اش ار بلس، ماشي ار ايطوال عفوا، ار بلس ماشي ار ايطوال، ار بلس وهي من صفر بلس لانفيني. سي تري بيان. الوغ راني حاولت انني نكتب لي فونكسيون اف و جي ديالي، سي سامبلومون هادشي راه بسيط، غير عقدتو شويه وصافي. الوغ نمحيو هادشي. دونك حسبنا الدومين ديفينيسيون ديالنا. دونك حنا شنو بغينا نبينو ان اش اي كونتيني سور اش، يعني سور دي دو اش، يعني ان لا فونكسيون اش خاصنا نبينو انها كونتيني في المجال 3 على جوج بلس لانفيني. صافي سي تري بيان. الوغ ركز معايا. الوغ باش نبينوها انها كونتيني في دي دو اش خاصنا نبينو ان اف كونتيني سور اي، يعني اف هادي كونتيني في جوج على 3. دونك ها هي اف اي فونكسيون نكتبو هكا فونكسيون بولينوم. وي اف اي فونكسيون بولينوم. دونك حدودية، بما انها بولينوم يعني انها كونتيني، دونك فانها كونتيني في ار. دونك اي كونتيني، يعني هادشي باين كونتيني سور، نديرو انديريكتومون سيغ 3 على جوج بلوس لانفيني، لان حنا بغينا نبينو انا كونتيني في اي، يعني ها هو اي. مزيان. تاني حاجه اش خاصنا نبينو جي كونتيني في جي صغيره، يعني كونتيني في جي صغيره، ها هي جي صغيره يعني ار بلس. عندنا ان جي اي كونتيني ني كونتيني جي هو غاسين دو اكس كنعرفو انها كونتيني فاش في ار بلس. دونك هادي سي ان كونتيني من صفر بلس لانفيني. الوغ الا تحققوا هاد جوج هادو وتحقق القضيه الثالثه ان اف الايماج ديال اي، شكون هي اي؟ هي عندنا هي هادي ديال 3 على جوج بلس لانفيني، لان هادشي غنحتاجوه بزاف، ماشي واخا كتشوفوه بسيط شوي، ولكن غنحتاجوه بزاف في ارك طونجونط، ارك سينوس اكسيتيرا، باش نبينو لا كونتينيتي ديالو اكسيتيرا. حاول انك تخدم لي زيكزارسيس باش تضبط المسائل ديالك، غتحتاجهم بزاف. الوغ هنايا غنحسبو الايماج ديال هذا اف دو 3 على جوج. دونك هادي راه باينه كرواسون تزايد ديال لا الاشتقاق غتعطيك بوزيتيف. الوغ هنا لان الاشتقاق ديال الضخ راه هو جوج، وهادي تقسم على غاسين جوج مشى جمع جوج، يعني غتعطيك بوزيتيف. دونك حيت كتعطيك بوزيتيف كدير الايماج ديال هادي وكدير لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ بلس لانفيني. سي تري بيان. شحال الايماج ديال 3 على جوج؟ غنعوضو 3 على جوج مشات مع 3 ناقص 3 زيرو. الوغ حيت تمشي لاكس تمشي لبلس لانفيني، بلس لانفيني ناقص 3 بلس لانفيني غاسين دو بلس لانفيني يعني بلس لانفيني. دونك هادي راه اونكلي نيت اونكلي دون نفسها، اونكلي دون نفسها بلس لانفيني ار بلس، نكتبو لها ار بلس، ار بلس وهي صفر بلس لانفيني. دونك راه اونكلي في نفسها. دونك يتحقق لنا الشرط الثالث. دونك ها هما الشرط الاول الشرط الجا والشرط الثالث. دونك جيرون عندنا ان جيرون اف كيساوي لنا غاسين دو جوج اكس ناقص 3 اي كونتيني توني سور اي. شكون هي اي؟ هي اللي ديفيني فهادي، وهي هي 3 على جوج بلس لانفيني. دونك هي نيت دي دو اف، هي دي دو اف ديال اش دو اكس سي سامبلومون. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. سي سامبلومون هادي
بالنسبه للغاسين راه اون ديريكتومون تقدر تقولوا بما انه غاسين يعني انها كونتيني في مجموعه التعريف ديالها. صافي غير انا بغيت انني نشرح لكم كيفاش كنخدموا لا تكنيك، كيفاش كنخدموا في التيوري مال، لان من بعد تبقى تخدم فيها في ارك طونجونت ارك سينوس اكسيتيرا الدوال المثلثيه. صافي باش تبين لا كونتينيتي اكسيتيرا، كتحسب كتفرق على الجيرون ديال هذيك كتبقى تخدم بحال هكا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الكور بالنسبه للفونكسيون دو اون فاريابل ريال.